جاي امتى؟ جاي الساعة 6، راكب ولا ماشي؟ ماشي ماشي. ايوه اهلا اهلا بنجم الفويس نوتس. ده انت متابعني بقى. خير يا شفيق؟ بي بي ياه، امال فين مدام ريهام؟ افورت بعد ما افطرت؟ ياه ده انت متابعها بقى. عموما انت عايز منها ايه؟ انت مش طلقتها خلاص؟ ما تقلقش، انت كده كده هتشوفها لما تيجي تاخد العيال. ياه تاخد الايه؟ العيال. تاخد العيال بأمارة ايه؟ بأمارة ان همهم مثلا المامو. اوه ياه. امال ايه؟ عامة انا وريهام ما كناش عايزين عيال وقلب الدماغ، انا كنت واخدها وبنستجم في الفيوم وبعدين عن الدنيا كلها. انت عايز تفهمني لما هي كانت بتقول لي انا هبعد عن العالم وهروح اعيش لوحدي كانت في الفيوم؟ ايه الام دي؟ ما تيجي تشوف عيالها، ده ميكروباص بخمسة جنيه من الرمايه. ده هيكسب ولا ايه؟ ميكروباص ايه اللي بخمسة جنيه اللي هركبه انا وريهام؟ انا كنت واخد لها الكنبه اللي ورا ب20. ده انت زبون بقى. ايه ده؟ هينتصر ولا ايه؟ انت بتكلم مين؟ ده انت متابعه بقى. عامه انا وريهام قررنا ناخد العيال بعد اللي عرفناه النهارده. وايه اللي انتوا عرفتوه النهارده؟ انت هتستعبط يا شفيق بيه؟ امال انت يعني قفش في العيال كده ليه؟ عشان بحبهم. ياه شفيق بقى بيحب الاطفال؟ انت عايز تقنعني ان انت بتعرف تمثل دور الاب؟ ده انا بابا. اذا كنت انت بابا المجال فانا دلوقتي ابو العيال. اهدى بس يا وحش، الابوه كار وانا الثعلب المكار. ايه السوقيه دي وايه الالفاظ دي؟ شغل الردح بتاع الشوارع ده مش في شركاتي. تعال تعالوا نتكلم على جنب مش كده؟ الله، ولا اللي كانوا تلاميذنا افتكرونا عجزنا. ياه دي قديمه قوي. حلوه جدا. مش حلوه. تعالى اوريك. لا انت بتجامل. والله طب ايدك بس. تعال. ايدك.